Let's go. تبارك الله على السي عبد الصمد، فرش لينا. تبارك الله الخدمة ديالو مزيانه وعجبني الحال وتبارك الله عليه. دارنا بحال خونا، حنا خدمنا ديك الخدمة اللي علينا وكمال لله. السلام عليكم متتبعي قناة ديكور روميو édition. اليوم ان شاء الله عندنا واحد الصالون اللي هو جديد ديال الاخ ديالنا واللاعب الكبير ديالنا اشرف داري. نتمنى يعجبكم وما تبخلوش علينا ب j'aime، وغتشوفوا التعامل ديالنا مع ال client كيفاش داير. ومرحبا بكم وفرجه ممتعة. السلام عليكم. اول ما غادي نبدا ان شاء الله غادي نوريكم السلسلة يعني اللي مخدوم بها التلميط اللي هي premium غليظة وحاجه مزيانه، وال doublure اللي درنا ديال ال doublure اللي كنا كنخدموه doublure عادي خدمته ك cadeau لاشرف داري، يعني بهذا الثوب هذا اللي هو anti-tache و qualité مزيانه، يعني ما تخاف لا من تقطع لا حتى شي حاجة، يعني الثوب غادي يخدم صحيح، يعني خدمة صحيحه تصبنو وتعاود تردو، ما عندكش اسهل طريقه باش كيتفرج داكشي. يعني نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تبخلوش علينا ب j'aime واشتراك القناة وشي دعيوه ديال الخير في شي تعليق. هنا غادي تشوفوا التعامل ديالنا كيفاش تعاملنا وكيفاش تعاملوا معنا، يعني واحد الانسانة خلوقه اللي هي الام ديال اشرف داري وحتى الاب ديالو، يعني ما غاديش نتذاكر لكم كلشي غادي تشوفوه في الفيديو ان شاء الله. يعني وحتى الطريقة ديال التفراش كيفاش فرشنا داكشي وكيفاش طلع الصالون في الاخير ديالو، يعني كيفاش تخدم وكيفاش طلع. وغادي تشوف الصالون مخدوم على ثلاثة طرق، يعني ثلاثة تفريشات غادي تشوفهم اشكال وانواع، يعني التلميطه كتبقى تلميطه وحده والخدادي كيبقاو يتقلبوا، كتبقى تشوف يعني جوج تفريشات ولا ثلاثة حتى لاربعة تفريشات كتقدر تخدمهم في تفريشه وحده. يعني اليوم غادي تشوفوا معنا في الصالون اللي يعني مغير على الصالونات الاخرين اللي كنا تنخدموا. معنا هاد التويب اللي هو جديد، يعني ديال الموبرا digital اللي بالالوان، غادي تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كيطلع، وفيها حتى هي الوينات والاثمنه ديالها مناسبة، يعني احسن من المطروز كاع حاليا وطالعه في ال tendance. يعني اللي غادي يشوف هذا الفيديو غادي يتفرج فيه من الاول حتى الاخر غيفهم كل شيء، وغادي تشوفوا معنا كيفاش داروا فينا الثقة ديالهم وكيفاش الحمد لله داكشي اللي بغاو هو اللي كان، وهادشي اللي كنا تنتمناو، وبالفضل ديال الله وبالفضل ديالكم والدعم ديالكم باش وصلنا لهادشي. شكرا للكل، يعني شكرا للجميع، وخليكم على الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهموا كل شيء وفرجه ممتعة. وكيف كتشوفوا معنا هنايا كنشرح الطريقة ديال كيفاش تلبس التلميط، يعني خاص هذيك الباندا اللي تكون فيها 5 سنتيم هي اللي تكون داخله تحت السداري. وبالمناسبة هاد التلامط راه فيهم 80 سنتيم في العرض على 30 سنتيم في العلو. هنا غتشوفوا كيفاش غادي تفرج، يعني السداري الا كانت بالسلسلة ديالو وكانوا فيه جوج بونجات غادي دير هاد الطريقة اللي هي سهلة واغلبيه ما غيكونش عارفه، ولكن الحمد لله حنا كنعطيوكم فكرة باش تفهم كل شيء والطريقة باش تفرش، يعني ما تقدر تقطع حتى شي حاجة، حيت كاين اللي يقدر يفرش ويتعصب مع هذا الشيء ويقدر يقطع الطلامط ولا شي حاجة. هنا غتشوف طريقه سهلة، كتلبس هذاك الراس الاول كتني السدادر بحال ما هذا الشكل هذا، كتزيد تلبس الراس الثاني، كتقاد هاد السدادر هكا كتحطهم يهبطوا كيتلبس الراس. ها نتوما كتشوفوا طريقه سهلة عاد باش كتكمل بالسلسلة دوزه. وخليكم مع الفيديو عاوتاني باش تكملوا الفيديو كامل، فرجه ممتعة ما نطولش عليكم. وهنايا غادي نعاود لكم الطريقة عاوتاني. يعني كتبدا بهذا الراس الاول كتلبسو بحال ما هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا معانا، كتفرج بحال ما هكا، كتقاد القنيتات ديال السداري، كتمشي عاوتاني للسداري من الجهة الاخرى كتقاد لها القنيتات، كتطلع هذوك جوج سدادر من الوسط بهذا الشكل هذا، يعني كتهز السدادر بجوج صافي، غير كتطلقهم تيعاودوا يشدوا بلايصهم، حيت دابا السلسلة الا ما عرفتيش ليها ما تعرفش تلبسها، يعني كعرفتي لها ولا ما عرفتيش انت ليها، يعني كراجل كاميرا كنشرح للعموم. يعني هنا غادي تشوف الطريقة سهلة. هذه السلسلة شوفوا كيفاش كتلبس، يعني داكشي زوين، خدمة نقية، ساهل باش تلبس، كلشي ساهل، كلشي ميسر الحمد لله، غير شوية ديال الصبر والحمد لله. داكشي اللي كنديرو راه كنوريوه لكم وكنشرحوا لكم كلشي من ا حتى لزيد. خليكم مع الفيديو عاوتاني من الاول حتى الاخر باش تفهموا عاوتاني الطريقة وتشوفوا المنظر كي غادي يطلع الصالون، يعني بلا ما نقول لكم غادي تشوفوا كلشي على عينيكم. وبالمناسبة اللي عنده شي تعليق ولا عنده شي كلمة بغى يقولها مرحبا، كلشي مقبول، والاستفسار حتى هو مرحبا، اللي باغي يهضر معنا في شي حاجة مرحبا على الراس والعين. النمرة راه كنحطها لكم على الشاشة، ومرحبا في اي وقت، ما كاينش مشكل. خليكم مع الفيديو. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, وهنايا غادي تشوفوا اول تفريشه، يعني الا تبعتوا معايا غتفهموا. اول تفريشه اللي هي هذه بهذا الشكل هذا، انتم كتشوفوا حاجة بحاجة بالزريبيه، يعني غتشوفوا les couleurs وكيفاش جات الزربيه مع الالوانات اللي كاينين في المبره. اللي عنده شي كلمة يقولها مرحبا، خليها لينا في تعليق. هنا كتشوف الخديه بال départ ديالها ب les coussins بهذوك الهديبات، الكرونه كاين في الخد ديال اللور. يعني هذه كتشوفها حطه الاولى، هذه حطه رقم 1. خليكم معنا باش تشوفوا يعني شحال من حطه كاينه وشحال من صالون غادي، يعني بحال عندك شي 4 الصالونات ولا 3 غيتغير لك حتى المنظر والالوان وال finition، يعني وكل حاجة متناسقه مع ديالها. غادي تشوفوا كلشي ان شاء الله في الفيديو هذا. هنا بدلت عاوتاني الشكل، غتشوفوا الشكل الثاني. راح وحدين جاي الاتجاه، وحدين راجع الاتجاه. وانا درت هادي en face مع هادي، هادي en face مع هادي، هادي en face. كيف شفتوا وسمعتوا، يعني كل خديه كتشوف في ختها، يعني كل وحده كتشوف في ختها، داكشي مفيني وكل حاجة الخدمة ديالها، يعني كل حاجة بالخدمة ديالها. هنا صالون حطيناه في الحطه الثانية، يعني هذه الحطه الثانية. وشوفوا النظرة ديالكم كيفاش غادي تتغير، يعني تبدلوا دوك المخاد 3 ديال قدام ديال ال départ، الفرماجه درنا ليها الورده، الخديه ديال السداري الوسطاني درناه بديالو، يعني 3 المخاد عاوتاني نفس الديكور تيشوفوا في بعضياتهم الاخرين. والخديه ديال ال départ حتى هي بنفس الثوب ديال ال départ. les coussins عندنا دوك الكالدوات درناهم بهذيك البرية. هنا عاوتاني غادي نوريكم تفريشه رقم 3، شوفوا عاوتاني اللي غادي نقلبوها كلها بالورده، يعني كل حاجة غادي تشوفوها ان شاء الله في الفيديو. وعطيونا الراي ديالكم حتى هو راه تيهمنا، وشوفوا النظرة كيفاش كتغير. يعني هادشي ما غيقدرش يديروا لكم اي واحد، حنا الحمد لله هادشي كنديروه يعني فيديو مورا فيديو، كتشوف الجديد وكتشوف طريقه الخدمة جديدة، كتشوف الخدمة وال finition، يعني ال finition ديال الخدمة كيفاش كيجي، وكل خديه كتشوف في ختها يعني واحد المنظر الروعة. شوفوا معنا، وكيف ما تنهضر راكم تتشوفوا، يعني كما كنقول لكم انا راكم تتشوفوا، وحتى هما راه الله يعمرها دار، والحمد لله داك التعامل اللي تعاملنا زوين حتى هما خلفوه لينا. الخدمة كيفاش كان الصالون وكيفاش يعني ولا، كتشوفوا هذا الشكل هذا كيفاش كان وكيفاش ولا، يعني كيفاش تبدل المنظر. ونتمنى يعجبكم هادشي اللي تنديرو، الحمد لله راه الاقبال كاين، خاصكم نتوما تدعمونا باش يبقى ديما يوصلكم الجديد وما نتعطلوش عليكم بزاف. وكان هذا هو الصالون ديال 2023 اللي غيكون ان شاء الله في tendance هاد العام هذا، ديال الاخ ديالنا واللاعب الكبير ديالنا اشرف داري. وكانت هذه الشهادة ديال الام ديالو والاب ديالو، والحمد لله ربي وفقنا وكنا عند حسن الظن ديالهم، وكانت هذه الشهادة ديالنا وديال الثقة اللي كيدير فينا ال client. تبارك الله على السي عبد الصمد، فرش لينا تبارك الله الخدمة ديالو مزيانه وعجبني الحال، وتبارك الله عليه. تبارك الله اشرف داري راه بحال خونا، حنا خدمنا ديك الخدمة اللي علينا وكملوا لينا.